صار لي زمان ما شفت المومياء، لا بالألعاب ولا بالأفلام، واعتقدت انه موضتهم انتهت وراح زمنها. لكن سترينج بريجيد قدرت تنعش المومياء من جديد وتطالعهم من تحت الأرض. السلام عليكم واهلا فيكم جميعا بمراجعة لعبة سترينج بريجيد، لعبة التصويب من منظور الشخص الثالث من تطوير استديو ريبليون، واللي هو نفس الاستديو اللي اشتغل على لعبة سنايبر إليت او زومبي ارمي تريلوجي. بتدور احداث اللعبة في ثلاثينيات القرن الماضي، راح تخوض فيها مغامرة في مصر دفاعا عن البشرية ولهزيمة الزعيمة الكبرى للاشرار واللي اعتقد انه اسمه سيتيكي. مدري الدولة اسمها سيتيكي، أنا ماني متأكد، بس إنه في سيتيكي بالموضوع. القصة عادية صراحة، ما حسيت فيها شيء مميز أو ما حسيت إنه المطورين اجتهدوا لحتى تطلع القصة بشكل أفضل من هيك، بل حسيتها فقط وسيلة لحتى يخلوك تلعب المراحل بسبب وتحس حالك إنك أنت عم تلعبها لهدف، مش بس أنت عم تنتقل من منطقة لأخرى. فعنصر القصة عموما ما كان هو الجانب الأقوى، لكن اللي خلى القصة أفضل هو المعلق، واللي بيعلق على أحداث اللعبة أيا كانت صغيرة أو كبيرة وعلى أي شيء أنت بتعمله. تعليقاته جدا جدا رهيبة ومضحكة في بعض الأحيان، حتى لما بتوقف اللعبة بيعلق تعليقات حلوة، مثل إنه يقولك أوه في حد دق الباب، أوكي راح استناك. Taking a break. There is a pause button, you know. ما بالغ لما بقولكن إنه المعلق هذا قدر يعطي للقصة طعم أكبر بكتير مما هي عليه. حتى صرت حسه صديقي بالمغامرة واستنى اسمع تعليقاته واستنى إنه أنا إذا عملت شغلي شو راح يعلق علي. صراحة إضافة جدا موفقة من المطورين. اللعبة فيها 9 مراحل بتلعب فيهم ببيئات لعب متنوعة ضد أعداء متنوعين. عجبتني مدة اللعبة، لا كانت طويلة بشكل ممل ولا كانت قصيرة بشكل ما تخليك تشبع منها. رح تعطيك حوالي 8 ساعات بطور القصة ورح تخليك تتشبع من الجيم بلاي، وبالأخص لو حاولت تحل كل التحديات والألغاز والأشياء الجانبية اللي فيها فرح تزود لك عمر اللعبة أكتر وأكتر. الجيم بلاي أو أسلوب اللعب بسترينج بريجيد هو مربط الفرس، وهو أهم عنصر فيه. ميكانيكيات التصويب ممتازة جدا، قتال الأعداء بيعطيك إحساس جدا مريح ومليء بالرضا عن النفس. سترينج بريجيد من الألعاب اللي بتعطيك ذخيرة كتير ودم قليل، وبتقولك يلا فرجيني مهارتك بالتصويب والمراوغة. تنوع الأعداء والبيئات والفخاخ الموجودة بعالم اللعبة واللي بتفيدك أو بتضرك في بعض الأحيان لو كانت ضدك، مع الحركة القاضية اللي بتقدر تنفذها كل ما قتلت أعداء أكتر، بالإضافة إلى مراوغة الأعداء وتفاديهم بالوقت الصحيح واستخدام القنابل حتى تعمل مجزرة من الأعداء. كل هالأشياء هاي اللي ذكرتها أعطت الجيم بلاي طابع إدماني كبير وخلتني متعطش أكتر لقتالات أكبر ومتعة أكبر. أضف إلى أنه اللعب فيه ألغاز، فكل فترة وفترة بتوقع على لغز، بعضها بتعتمد على الذكاء، بعضها بتعتمد على البحث، بعضها بتعتمد على السرعة، بعضها إجبارية لحتى تمشي بالقصة وتكمل المرحلة، وبعضها جانبية بتاخد عليها جوائز جدا جدا قيمة. اللعبة قدرت تعمل مجموعة مميزة ما بين القتالات، حل الألغاز والتحديات الجانبية، مما يجعل الجيم بلاي بهاي اللعبة أحد أفضل ما جربت في هذا الجيل من هذا النوع من الألعاب. المطورين قدروا ياخدوا أفضل ما في سلسلة ألعاب توم رايدر وأفضل ما في سلسلة أفلام إنديانا جونز ويضيفوهن بسترينج بريجيد مع طابع الأكشن الممتاز، واللي طلعنا بالأخير منتج جميل جدا. طبعا كلامي هذا كله عن الجيم بلاي ما بيخفي انه رح تحس في بعض الأحيان بالتكرار، خصوصا في بعض أهداف اللعبة الرئيسية حسيتها مكررة، لكن متعة الجيم بلاي خلتني أتغاضى عن التكرار بكتير من الأحيان مهما كان سيء أو مستفز بالنسبة لي. أيضا المطورين حاولوا يضيفوا عنصر رعب على اللعبة من خلال إضافة بعض الجمب سكيرز في بعض الأماكن، وللأمانة ما كانوا موفقين بالخطوة هاي أبدا. للأسف كل الجمب سكيرز اللي باللعبة ما خوفوني، بل حسيتهم طريقة جدا رخيصة لتخويف اللاعب اللي بيخاف من خياله، واللي هو بيعمل لك باع مشان يخوفك. ما في أي شيء بيخوف بالموضوع. تمنيت لو هذا العنصر الرعب أو الجمب سكيرز مخلينه بشكل مختلف، مثل رعب البيئات، رعب الأصوات، رعب المكان. على الأقل كانت محاولة، حتى لو فشلت كانت بتضل محاولة أحسن بكتير من الجمب سكيرز. الجرافيكس باللعبة هاي ما كان الأفضل، لكن الحلو إنه نركزوا على شغلتين مهمتين لتحسين التجربة. الأولى هي التفاصيل. عالم اللعبة مليء بتفاصيل مميزة اشتغلوا عليها المطورين لحتى يعطونا إحساس مصر القديمة والمومياء وجو البقاء اللي كان موجود بهداك الوقت.
تاني شيء الجانب التقني. أنا لعبت على الإكس بوكس 1 العادي وكنت متخوف من أداء التقني، لأنه بالفترة الأخيرة أي لعبة عم تنزل على الجهاز العادي مش المطور الإكس ولا البرو بالبلاي ستيشن بيكون أداء شوي مش كويس، لكني انبهرت من مستوى اللعبة التقني من ناحية الإطارات أو من ناحية شاشات التحميل أو حتى انعدام الجلتشات. يا رجل لما بتلعب سترينج بريجيد راح تحس حالك عم تجرب منتج قوي جدا من الناحية التقنية. تحية كبيرة للمبرمجين أو أيا كانوا الناس المسؤولين عن الجانب التقني بهاي اللعبة، لأني فعلا اكتشفت أنه لو كان العنصر التقني باللعبة معينة ممتاز فرح تتغير وجهة نظرك باللعبة هاي كتير. طبعا سترينج بريجيد فينك تلعبها لحالك أو مع أصدقائك أو مع ناس عشوائيين. أنا لعبتها لحالي طبعا لأني لعبتها قبل الإصدار والشباب ما كان حد عنده اللعبة لسه، لكن اللعبة لا زالت ممتعة حتى لو لعبتها لحالك. فيها طورين إضافيين غير القصة اللي أنا أغلب وقتي حكيت عنها، واللي هني طورين، واحد اسمه الهورد والتاني اسمه سكور أتاك. الهورد هذا كلكم بتعرفوه انك تواجه موجات من الأعداء بشكل متتالي مثل الموجود بجيرز اوف وور. أما السكور أتاك فهذا تحدي الوقت، انك تخلص مهام معينة بأماكن معينة وبوقت معين، يعني التحدي بده سرعة وبده ايم يكون ممتاز. الأطوار الإضافية هاي ممتازة إذا كان عندك ناس يلعبوا معك، أو إذا حبيت الجيم بلاي كتير وبدك تلعب أكتر وأكتر، أو كنت achievement hunter أو trophy hunter وحابب تجمع كل الجوائز اللي فيها. بتعطيك عمر إضافي، بتعطيك متعة إضافية، وبتعطيك achievement trophies لو كنت مهتم فيه. بشكل عام وخلاصة الكلام، سترينج بريجيد لعبة مغامرة ممتازة جدا. لما جربتها بطور الألفا بمعرض جيمرز كون الماضي ما كنت متوقع منها الكثير، بل كنت متوقع انها مجرد لعبة اكشن شوتر عادية بدون اي شيء مميز، لكنها فاجأتني بمستوى ممتاز وجيم بلاي خرافي ومغامرة ممتعة جدا. ونصيحة سريعة، إذا كنت ناوي تلعبها يفضل إنك تشوف أحد أصحابك حتى تستمتع فيها أكتر وأكتر وأكتر. وبناء على كلامي هذا، تقييم النهائي للعبة سترينج بريجيد 8.5/10، أحد أكبر مفاجآت 2018 بالنسبة إلي لحد الآن. لعبة سترينج بريجيد متوفرة اليوم بتاريخ هذا الفيديو على الإكس بوكس 1، بلاي ستيشن 4 والكمبيوتر، وبسعر $50. ممكن السعر يكون شوي غالي مقارنة بمحتوى اللعبة، انه يكون اقل مما انت بدك اياه، لكن مثل ما قلت لك لو انت كتير حبيت الجيم بلاي فما بتوقع السعر رح يشكل لك مشكلة، لانه رح تلعبها اكتر وتلعب طور الهورد والسكور اتاك والشغلات الحلوة هاي. اذا عجبتكم هاي المراجعة لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، ولو حبيتوني كتير وحبيتوا المراجعة كتير يعني فيكم تنشروها بين اصحابكم يعني مشان تدعموني اكتر واكتر. شكرا لكم ومنشوفكم إن شاء الله في قادم الأيام. سلام عليكم.